اتمنقدي أنا اتحقي أنا اتهيوت كان زي بلو ماني ما كان يقبل لك هذا بالشم يسوس عمس أنيا مدانا قري نرسخات دناقر كسبت دناقر كني حصد كم زلو نعرف من قد أنا شيء كاب تقراي كاب عد قرات يقرأ كاب عد قرات ناب عد واقص أي ناخذ كهلخص بميني باشي خير نيره حجي أب حنتي تقدرت ترجع حنتي نيسجو جلا كل سب كم جاي نيسجد دحارنا تأوتي ساعتي تيم تطقوس لزنبر كنت هيدا أنز قبر زلو تأزي أيليو يا قشن مريم تبهال تاريخ آخر نقرأك محمد مريم كسعب زي أمس يوم أبزي أصل التفلاليو زجو محرنا خرصص زجو محمد مريم انتهى رخيبهم كرمي شدي سميتن سلاسان كلتن عمز لبرت مريم دهر شدي سميتن سلاسان كلتن عمز مس محمد حصل my goodness طفو أب زمن سلمات نتهز بدنا كركاي زمن زي أكل أو هاو مبا يودو ناخذ زجو محرنا خصص زجو معرف حموسته قدر أسران شعاتن أما أبرز اللو خلاتهم دمس السمع لا ساعات كسمسيا سناي زقبرو نابتن ساعة هوات وكي زقبر خي نابتن ساعة فردي كوت يوم ما بزي تدنقين كلته كابي غم سهل شبكة دانا قلت تسكار ود تسكار تبل بالشم يسوس كريستوس تدانا قرب لك الله دحار كاسي كريستوسي إيو فتصم ما بفتصمنا يتقبلك أملاح كم يسوس كريستوس فتصم سب فتصم أملاح حنت أبر زي بلو بما قد سبعين سبيتن زي تولده بمنفس قدس مريم تتنسي مريم كوخم كل سب كاب سبعي كاب سبيتي أتوليدا مدحان يدليا أبلوك أسايد هيدا نفسي نجزي أبير تعبيو منفسي كاب أملاح بتمدحانيي بأملاح بتمنتاي بتمدحانيي مدحاني سدلي باهيم ليلى مثل لا سير رابع عايز وصل كاس هذا يكون كا مردانا قري حساوي تحسوا تأمر مريم كمين خمس صحابة فلوتي يلنكم كالعالم أبقمتي كوبتيك أرثوذكس زركوبوها حصد ورخندي نور لبو كندي زفن في النجار على تابو بالشم يسوس كريستوس سبت راي كمان صحيفو يكون غاني صحيفو بلك الله نزي فلت أدناغرو نعيك تدناغرني تخليني بالشم يسوس كريستوس